مرحبا فيكم مرة تانية بقناتي على اليوتيوب. فيديو اليوم رح يكون مقدمة لفيديوهات تعليمية عن الألوان المائية. الأدوات اللي بنحتاجها: نحتاج نوع من أنواع الورق، ممكن يكون سكتش بوك، ورق خاص بالألوان المائية، وأنا رح أستخدم ورق كانسون A3 300 جنسية. وهلأ الألوان المائية ممكن تستخدموا تيوب أو بلد شافع وحتى أقلام مائية. في هذا الفيديو رح أستخدم من ماركة نيوتن Watercolors. أنصح بوضع الماء قبل البداية بالرسم، ممكن تستخدموا سبراي أو قطرة ماء. نحتاج watercolor brushes، كل فرشاة لها شكل معين دائما إفكت مختلف عن الثاني. في هذا الفيديو رح أستخدم 3 أنواع من البراش. وكتير مهم توفروا تيشو بيبر أو تاول بيبر، وعاء ماء كبير، واثنين بيكون أحسن. رح نغسل الفرشاة بالوعاء الأول ونرجع نبلل الفرشاة بالوعاء الثاني لنضمن نظافة اللون الجديد اللي رح نستخدمه، وهيك بنقدر نبلش بالرسمة. حضرت رسمات السكتش قبل الفيديو نركز أكتر على الأدوات المستخدمة، ولو بتحبوا شرح مفصل لطريقة الرسم بالرصاص اكتبولي بالتعليقات. وبعد ما خلصت السكتش وتحديد أماكن الظل بالنور، بستخدم بمحا لأخفف خطوط الرصاص لحتى ما تندمج مع الماء ويتغير اللون. بفضل الممحى المعجونة، لو ما كانت متوفرة عندكم ممكن تستخدموا الممحى العادية ولكن بحذر. وبنبدأ بخلط الألوان. نستخدم ألوان البشرة موجودة بلون الأوكر واللون الأحمر، ممكن نضيف شوي أورنج. الطبقة هاي الأولى لازم تكون لون خفيف ويكون شفاف لحتى ما نقدر نسيطر على اللون بعدين ونقدر نضيف طبقات أكثر. كنت بدي أورجيكم كل البروسيس، ولكن بهاي اللحظة قطع التصوير، بس مو مشكلة لأنه رح يكون واضح إن شاء الله معكم. أنا بلشت أحط الظلال لحتى ما يبرز عندي الوجه أكثر، وضفت شوية ألوان الأزرق والبنفسجي لحتى يعطيني لون الظل. بعد كل طبقة بفضل إنه نتركها فترة لحتى تنشف الرسمة ونقدر نحط عليها الطبقات الثانية. للأماكن اللي مساحتها واسعة بستخدم فرشاة عريضة، وميزة هاي الفرشاة إنها بتحمل كمية ماء أكبر وبتفرد اللون على مساحة أوسع. وللأماكن اللي مساحتها أصغر مثل العيون عم بستخدم فرشاة أصغر بتساعدني برسم تفاصيل أكثر. ولو كنتوا حتستخدموا لون بكثافة غامقة مثل الأسود أو تحددوا شكل، فهاي الفرشاة رح تكون مع زيادة الطبقات على اللوحة بقلل المية على اللون ليزيد الكثافة ويكون أوضح.
خليني أحكي لكم تيبس صغيرة لتساعدكم بالرسم. خلوا جنبكم تيشو بيبر لحتى تجففوا الفرشاة، وأنا بستخدم هلأ أخفف كثافة اللون أو المي إن كانت مثلا زايدة عن اللوحة. لو في عندي حركة غلط، اللون غلط بالرسمة، برضو ممكن أخفيه قبل ما ينجح. طريقة سحب اللون الغامق بيكون عن طريق أن نبلل الفرشاة بمي نظيفة ونسحب طرف اللون الغامق لحتى يصير في هنا تدرج. وبنهاية هذا الفيديو بتمنى أن تكونوا استفدتم من المعلومات واستمتعتوا بنفس الوقت. لو عجبكم هذا الفيديو حطوا لايك وشير مع أصحابكم، واعملوا سبسكرايب للقناة لتشوفوا الفيديوهات الجاي. ولو كان في عندكم أي استفسار لا تترددوا في إنه تكتبوا بالكومنت.